عليك عشان تبقى تسمع كلامي. ايه فضحتنا قدام العالم؟ ده انا هكسر خشبك ده. يا حبيبي اسم الله عليك، مش تخلي بالك. ما عنديش خيط بيربطني يحركني يعفركني، كان لي خيط لكن خلاص ده كان زمان يا ناس. يا سلام يا سلام، هو ده الكلام يا اللي انت شايفني، قولي ايه هيقلقني؟ ما مفيش منه زي ما قلتلكم. بص وشوف وبحلق لي مفيش خيط يربطني. مالكش خيوط مربوطة في ايديك وشكلك حلو يا عيني عليك. يا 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 لو قلت اه خيوطي هقطعها. شكلك كله لا لا ليا خيوط لكن ياهو هقطعهم برضو. وعند البلجة في موعد ورندفو، إيفان هيفسحني بس انت اللي عاجبني.